قليل من الأخضر هنا ولمسة صفراء هناك. الفنان الناشئ، ما أخبار لوحتك؟ رائعة، سوف أعطيها لأبي. أوه، هذا عريننا، أعرفه دائما. أريدها أن تشبهه تماما، والآن علي أن أضيف النهر. وآمل ألا أخرج عن هذا الخط هنا. لا، لدي حزوقة وفرشاتي أفسدت اللوحة. كيف سوف أنهي لوحتي؟ أوه، الأمر مؤسف. كانت تبدو جيدة. جرب حبس أنفاسك، قد تزول. أجل هكذا. تشبه عريننا. إنها شيء آخر، لكن ما زالت جميلة. لا، فسدت كليا. علي البدء من جديد بعد أن تزول الحزوقة. سوف أعد لك شراب القراص يعالج كل شيء. لا، سوف أنتظر زوالها. صغيري، أنت من قذفته؟ آسف أديل، فهذا بسبب حزوقتي، وأحاول إيقافها لأنها تسبب لي المشاكل. لتحترس أيها الجزر، الأرنب اللئيم سوف يقدمك. لا! طعمه لذيذ جدا. أهلا بامبام. لما تغطي فمك بيدك؟ أأنت مريض؟ تفضل. أكلت شيئا فاسدا؟ هل أكلت مخلفات؟ هذا مقزز. لا، أنا أحاول أن أحبس حزوقتي ولكنها عادت. حزوقة غير سيئة بل مضحكة. لا، ليست مضحكة، لأن بسببها قد أفسدت لوحة أبي، والآن أريد إيقافها. هل جربت حبس أنفاسك؟ هكذا. لا تجعليني أضحك الآن، سوف تزيد الحزوقة. صعب، هذا حقا متعب. ربما أفزعك. الطريقة فعالة للتخلص منها. حسنا، لنجرب، لكن لا تبالغي. ريتا، أين أنت؟ هل بدأت بالفعل؟ ربما لم تكن الفكرة جيدة. كل الألوان متداخلة، إنها مبتكرة حقا. ريتا، ريتا، أين أنت؟ هيا يا ريتا، أين تختبئين؟ هذا غير مضحك. أفزعتك. لم أشعر بأي فزع. مجددا، يبدو أن خطتي لم تنجح. أجل، لا أظن أن الحزوقة اختفت. حزوقة متحركة. حقا
ماذا حدث للوحتي؟ لقد انتهينا. مثالية هنا. هذه لوحتي، لم تعلقها؟ قالت أمك إنك رسمتها لي. إنها جميلة جدا. شكرا، أحب الفن التجريدي. على الرحب والسعة. وأنا أجدها جميلة. تبدو كألعاب نارية. أجل، أنت محقة، ليست سيئة. محظوظ يا سيدي، إنها جميلة. أجل، أنت محقة. سأرسم لك واحدة، لكن أولا أستعيد الحازوقة. يمكنني مساعدتك. تمهلا قليلا.